سلام ماما. سلام دينا. سمحي لي على ال dérangement، ولكن بغيت نسولك واحد السؤال. مرحبا، تفضلي. بشحال تقام عليك العيد وبشحال خديتيه؟ دابا واش كتسوليني على الحولي، بشحال شريت الحولي، ولا كتسوليني بشحال تقام عليا الحولي؟ القضية زعما. اش غنقول لك بنتي؟ انا صراحة بغيت نسولك بجوج. اش غنقول لك بنتي، القضية شوية صعيبه، الله يكون في العون. الحولي اش غنقول لك، الحولي كله ثمنه، الحولي ما مقادش في الثمن. ديري الحولي هاد العام بادي من 2500 درهم، من 2500 درهم وطلعي حتى 7000 درهم. الحوليه باديه من 1000 درهم طلعي حتى 2500 درهم، كلها على قد فلوس. اش غنقول لك بنتي، القضية صعيبه، عمرنا ما عيدنا بهذا الثمن، ملي نعقل على راسي ما عمرنا عيدنا بهذا الثمن. ولكن علاش عيدنا بهذا الثمن؟ هذا هو السؤال المطروح. بصح. علاش كان عيدنا بهذا الثمن ديال هذا العام؟ ما عمرنا هاد العام كان مرتفع على العام اللي فات. ماشي على العام اللي فات، على الاعوام الاعوام اللي قبل. بصح. هذا العام بوحدو. قولي لي علاش؟ علاش بنتي الجفاف؟ دابا الفلاح نقول لك واحد الكلمة وعشت مع الفلاحة. دابا الناس كلشي كيعرف الفلاح مغلي الحولي، الفلاح داير، الفلاح. والله بنتي كون شتي حاله الفلاح، وكون شتي حاله الفلاح هي تتبكي عليه. الفلاح بنتي كان كيوكل الحولي من الاكل ديالو. دابا الفلاح كان عنده الشعير، كانت عنده النخاله، كان عنده الزرع، كان عنده التبن. كان الفلاح كيوكل من داك الشيء المحصول ديالو، كان كيوكل الحولي ديالو. دابا بنتي مع الجفاف عام مور عام مور عام، الفلاحة الصغار ما بقاش عندهم التبن، كيشريو الباله ديال الفصه ب 80 درهم. تصوري 80 درهم في النهار. بزاف. ماشي غير الفصه اللي كتقولي بزاف، 80 درهم في النهار على حسب les quantités ديال الحواله. انا بحال الاخ ديالي عنده غير 12 حولي، 12 حولي كياكلوا له باله في النهار ديال الفصه ب 1800 النهار، 80 درهم. كياكلوا له شي 3 كيلو ديال الشعير في النهار، 6 دراهم الكيلو. النخاله شي 3 كيلو تا هي شي 6 دراهم الكيلو. حسبي شحال جاتو في السيمانة ديال الفصه، حسبي شحال جاتو في السيمانة ديال الشعير والنخاله. ما رابحش. الله يكون في العون. والله بنتي تبهدلين مساكن، والله العظيم واخا يبيعوا حتى ب 3 المليون فلاحة خاسرين. ولكن ندوي تاع الناس الفقراء، الناس اللي في الوضعية هشه، الله يكون في العون. كاين اللي ما كيدخلش 2000 درهم في الشهر. كاين اللي ما عندوش مدخول نهائيا. مش المصيبة الكحله، يا ربي تسمح ليا، هاد الناس اللي في الوضعية هشه هما اللي خاصهم يعيدوا. علاش خاصهم يعيدوا؟ مساكن وليداتهم كيشبعوا في اللحم من العيد للعيد. كاين العائلة اللي من العيد للعيد عاد وليداتها كياكلوا الشوا، عاد كيشبعوا اللحم، عاد كياكلوا الراس البخر، عاد كياكلوا ال côtelette، كياكلوا الكفتة، كيشبعوا مساكن، كيتسناو داك العيد. هو العيد راه ماشي فريضة، العيد سنة. ولكن كاين الناس اللي ما يقدروش يعيد. زعما نقدر نقول لك اللي مع الاسف دابا دوك الناس اللي عندهم الفلوس يقدروا ما يعيدوش كاع. اصلا لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ايه. ولكن دابا المشاكل دوك الناس ديال البادية ودوك الناس اللي في الوضع هشه، وليداتهم دايرين بالهم على العيد بزاف، باغي مساكن ماشي بيهم العيد، بيهم باش يشبعوا اللحم مساكن، ما كياكلوش اللحم، ما كياكلوش الكفتة، ما كياكلوش الشواق. هذه هي المشكلة اللي كاينه. المشكلة بنتي سببها الجفاف، المناخ اللي تبدل، البيار اللي وقحوا، الويدان اللي وقحوا، السدود. راه الله يستر، راه الله يستر يا ربي، راه الدنيا محدة وهي كتصعب. ونقول لك بنتي واحد الكلمة، هذا الشيء اللي كنشوفو انا دابا الله يستر يا ربي، كنشوف الدنيا محدة وهي تصعب عام ور عام، الدنيا كتصعب. هاد العام راه الحولي كاين، قلت لك بادي من 2500 درهم وطالع ل 7000 درهم. العام الجاي والعام الاخر والعام الاخر يا ربي تسمح لي ما غاديش يبقى داكشي، غيتقارب. حنا في المغرب الماشية قلت عندنا، البقر البلدي عندنا ما بقاش بزاف، سبابو الجفاف، الحواله. حتى الحواله الناس غادي ينقصوا، ما غاديش يبقى يقدروا يشريو الحوال. علاش؟ واش الحولي مسكين دابا الفلاح غادي ياخذ هاد الفليسات ديال الحولي، غادي يمشي مسكين يشري حواله اخرين، واش غادي يعطيهم؟ المشكلة الفصه انا كنعقل عليا كانت فيها غير ب 20 درهم الفصه الباله. علاش طلعت؟ قولي لي علاش طلعت؟ الماء. ما كاينش. حتى البيار، المشكلة البيار وقحو. انسان اللي كان كيفلح واحد القطار ولا جوج قطارات وثلاثة القطارات ديال الفصه، الماء ما بقاش كافيه. اللي كيدير خمسة القطارات ولا كيدير قطار، اللي كان كيدير قطار ولا كيدير ربع قطار. البير واحد السيدة هي جارتنا كتسكن هنايا قريبه، قالت لك تنخدموا البير البومبا كتخدم غير كتسقي نص خدام، كتبقى تك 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 تك، كتبغي تفرقع كنطفيوها. الله يستر يا ربي. ولكن الحمد لله والشكر لله اللي غادي نقول للمواطنين كاملين وكاع هادو اللي كيتفرجوا فيها، كلشي غادي يعين، كلشي غادي يدوز بخير وعلى خير هاد العام. ان شاء الله. غير ما تعصبوش وما تفقسوش، وراه كناكلوا غير اللي قسمنا الله. بصح. وراه اللي قسمنا الله غندوزوها، يا قليله يا كثيرة. كان ربي مكتب شي رزق راه ما كاين اللي غيديه ليه. عمر رزقك ما ياكلولك شي واحد. عمر ديالك ما ياكلولك شي واحد. شي هاد الكامون هذا اللي باك كان نقي فيه، الا ما كتبليش راه ما ناكلوش. بصح. انا كنقي فيه لا بغى الله، لا بغى الله. شريت هاد الكامون كنقي، غادا نديه في العشية نطحنو، ولكن الا ما كتبوليش الله راه ما ناكلوش. بصح. راه كناكلو غير اللي قسمنا الله، ورزقنا ما عمرو يديه لينا شي واحد. دائما رزقنا كناكلوه. كاين واحد الرزق اللي مخبي علينا الله ما كنشوفوش، ولكن غادي يجينا، غادي ياتينا به الله. انسان غير يخلي الامان في الله. واحد خاصو يامن بالقدر والقضاء. انسان يامن، يآمن. جات الخير مرحبا، مرحبا، جا هادي جات مرحبا، شي أزمة مرحبا. شي بلاء مرحبا. حنا راه في الدنيا حنا غير رحال. بصح. السفينة غاده، السفينة حنا غاديين، حنا بحال شي رويضه راه ندوزو ما كتب لينا الله. راه كون ما كانش هاد المشاكل وهاد الجفاف وهاد الغلا وهاد الاسعار وهذا وهذا وهذا، كون راه ما كاينش الطعم في الحياة. بصح. كون ما كانش المرض ما غاديش نعرفوا القيمة ديال الصحة. كون ما كانش الفقر كاع ما غاديش نعرفوا القيمة ديال الفلوس. انا الكفتة شحال كنا البارح بنتي قلت ما نحسوش بالطعم ديال الحياة. بنتي البارح قلت لها جيبي معاك واحد الكيلو ديال الكفتة، مشات عند الجزار وما جابتش كفته. قلت لها علاش ما جبتيش كفته؟ قالت لي غالية 100 درهم. قلت لها بنيتي يلاه شتي الكفتة 100 درهم. قالت لي راه كانت ب 80 درهم. قلت لها الكفتة راه شحال هذه ولا ب 80 درهم؟ وهي تقول لي اللحم 60 درهم. قلت لها اللحم راه ولا ب 80 درهم. هادشي سبابو القيران ديال الماشية، سبابو القيران ديال الجفاف. الماشية ما بقاتش حدا ما تاكل. نطلبوا الله يرحمنا، الله يرد بينا، آمين. الله يرحمنا كاملين. وخوتي خواتاتي ما نكونش ثقيلة على قلبكم. ما غادي ندوزو غير اللي كتب لينا الله، وما غناكلو غير اللي كتب لينا الله، ورزقنا فين ما كان غادي ياتينا به الله. بصح. انا عارفه الوليدات هما اللي مشتاقين للحولين. الوليدات اش غنقول لك، يا ربي تسمح ليا، يا ربي تسمح لي، وقعت القضية بحال هكا، وقع الجفاف، وقعت هاد المشاكل بحال هكايا. الانسان هاد العيد يلغيه، هاد العيد يلغيه ونتهناو من هاد الصداع. كاين اللي مريض، كاين اللي واحد راه شرا حولي، خرج على برا، جاتو سكته قلبية. هو اصلا الله سبحانه وتعالى ما دارش فريضة، هو سنة، هو فقط سنة هو سنة. اللي الواحد اللي استطاع عليه. تصوري البارح شفت واحد la vidéo، السيدة مسكينه شرات حوالي 90000، خرجت من الرحبه مات ليها في الطريق. هاد السيدة كي بغيتي تكون حالتها، كي بغيتي تكون حالة وليداتها، مشكلة والله. مالنا حنا تنوصلوا روسنا لهاد ما كتبش الحالة ليها، كاع ما كتبش كامل. كاع ما في رزقها. لا، ماشي في رزقها، ما كتبش تاكلو. هي دابا عاد الرزق وما وعاد شفتيش الفلوس. الفلاح اللي مسكين وما شاري كتبش الحولي ليها. وخاسر عليه مع الكاميون الصهد، كيموت له شي واحد في الحولي، يعني اللي مات له حولي راس المال ديالو مشى كامل. بحال دابا واحد السيد اليوم في الاثنين ديال بن حمد دا جوج حوالي تباعو، جوج حوالي تباعو، كان باغي يبيعهم ب 4000 درهم الواحد. لقى واحد فيه حبوبه في الودن ديالو، لقى واحد فيه حبوبه في العنق ديالو، ما بغاوش يتباعوا ليه. هاد الفلاح كيفاش غادي يرجع لولادو؟ كيفاش اش غادي يدير وليداتو؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ولكن هادشي قدر، هادشي كتبوا لي الله. والله مسكين تا غادي الحمد يصير لله. تملكهم وما غادي حتى شي حاجة لوليداتو، ولكن الحمد لله والشكر لله، هذيك هي الدنيا. بصح. هذيك هي الدنيا. خوتي خواتاتي، تمنيتكم تكونوا بخير وعلى خير، وعواشركم مبروكه، وغادي نتعيدوا ان شاء الله، وغادي نتعاودوا، وغادي الله سبحانه وتعالى يفتح علينا جميع البيبان ان شاء الله. والسلام عليكم.